سلام، مرحبا بكم في notre chaîne YouTube NZ Inspiration et dans une nouvelle vidéo اللي كنتو شفتوا الموضوع تاعها déjà في العنوان. Donc كنتو عرفتوا سبب الغياب تاعي في les vidéos، في الفيديو السابق، يعني كيما كنتو شفتوا. Donc voilà، بزاف منكم اللي عرفوها، كنت enceinte وولدت الحمد لله وجبت بنوته الحمد لله، يعني بصحتها كامله، الحمد لله يا ربي. Donc اذا اول مرة تشوفوا la chaîne تاعي، نقول لكم ما تنساوش تابونيو وديروا j'aime وتبارطاجيو la vidéo مع صحاباتكم. هنا كيما شفتوا، donc رحت قضيت، درت قضياني في الكارفور كيما العاده. Donc نقضي في ال Carrefour، bon à chaque fois وين نقضي، mais beaucoup plus من الكارفور. اللي ما يعرفوش، جاي في المحمديه، les bananiers، يعني تلقاو فيه كلش كلش، صح كلش. كيما دوكا رانا نقولوا l'importation راهي ناقصه شويه، donc راهم beaucoup plus les produits locaux. Sinon ça va، بداو يدخلوا les produits internationaux، les marques et tout. Donc نخليكم تتابعوا معنا la vidéo. Donc انا الحاجة الاولى اللي نديرها كي ندخل للكارفور، نروح directement ال côté تاع الماعن. Donc راكم تسمعوا فيها راهي دايرة حاله هكا. دوك وليت la vidéo اللي فاتت كيف كيف، انا n'enregistre ندير في la voix off، هي تبكي، ودوكا كيف كيف بانت لها تبكي مصباح وهي ساكته. Bref، donc قلت لكم نروح direct côté تاع الماعن. شوفوا هنا كانوا عجبوني هاد les crêpières، بانوا لي شابين. بعد une fois شفتهم بانوا لي شوية خفاف، ماشي تقال بزاف، يديروا 2800 دينار، mais ça va ملاح. كنت ما لقيتش في ال rose، donc c'est pour ça ما ديتش وحده. Voilà، على بالكم انا la vaisselle كوزينتي، donc راهو كلش blanc، gris و rose. هنا les moules اللي يدخلوا ال four، les ramequins et tout، les prix ça va شويه. Donc كيما كنت نقول، les prix ça va، راهم بداو يحبطوا شوية من نهار اللي هدر ال président قبل l'importation حتى بدات تدخل. Donc نقصوا بزاف les prix تاع la vaisselle اذا روماركيتو. Sinon عندهم كلش، عندهم la vaisselle، باش نقول لكم هذيك la vaisselle les waouh waouh waouh، mais حاجة تاع كل يوم كاينه، كيما les ramequins، les moules. هادو grave عجبوني، داو لي عقلي وكانوا دايرين فيهم برومو. شوفوا كاينين كلش، كاين تاع la quiche، كاين تاع les gratins، تاع كلش، يعني vraiment هادو عندنا le choix فيهم. Voilà، donc هنا كيما راكم تشوفوا كاين زوج deux moules ب 2900. Sinon هنا les ustensiles كاين تاني، كاين كلش ب la couleur اللي تحبوا كاع. خليكم تشوفوا، ما نهدرش بزاف. Voilà، ومن هنايا رحنا لل côté تاع les détergents، les désodorisants، les papiers hygiéniques et tout. Donc في les désodorisants، انا كنت نحب هذا تاع Odoris، حاشاكم، تاع les sanitaires، بزاف بزاف ريحته تهبل يا البنات. هذا كنت سيت الازرق وسيت ال rose، mais عجبني هذا ال blanc، ريحته بزاف هايلة. Les Sané bon كاين هذا Brillex، ديت واحد منه باش نسييه تاع ال calcaire، وهذا ال dégraissant كنت نوتيليزي تاع Force Express وقلت نسيي تاع Brillex. Finalement ديت واحد واحد. بينغو كاين، Life كاين، كلش، يعني المنتوج المحلي. Voilà، donc راهو بقوه. كيما على بالكم انا نوتيليزي في la lessive نوتيليزي بينغو، هايل. C'est vrai غالي شوية par rapport Life والاخرين، mais هايل. هنا côté تاع le lait، les chocolats au lait وكاع، les chocolats pour le lait، pardon، les chocolats en poudre حبيت نقول. تلفتها لي راهي تبكي، donc تلفت لي كاع. Voilà، les céréales، mais وشنو، كيما قلت لكم المنتوج المحلي، حاجة تاع l'importation ما راهيش كاينه بزاف، ما مشي يدخلوا. وهاد الكاطو يا البنات، هذا ريغالو، اذا تلاقيتو به هذا ما تندموش عليه، grave grave هايل و grave بنين، انا يعجبني نحبو. Donc كنت ديت منه تاني. Voilà، donc درت لكم un petit tour هكا في الكارفور، تشوفوا تدو des idées واش فيه واش ما فيهش. هنا ال côté تاع البقوليات والحبوب. Voilà، sinon وشو صاري البنات؟ انا قعدت قولوا هادو اليامات تاع نفاس ما خرجتش. عبالكم كي خرجت تشوكيت، وشو صاري؟ اللوبيا والحميصه ما راهمش اكزيستي، والنار راهي شاعله فيهم ولا واش كاين juste، والله ما فهمت. Sinon هنا ال côté تاع ياغورت تاع. تاع les produits laitiers، voilà، tout ce qui est yaourt، crème fraîche، اللبن، كلش، les fromages وكاع. Voilà، donc انا la crème fraîche نوتيليزي هذا ال Maître Éclair، Maître Éclair، Maître Cuisinier. Voilà، donc هذه هي. منا les jus donc تاعنا اللي تعرفوهم، كونزيا، ربيبه، افروي وكاع هذوك les marques ديالنا غنيين عن التعريف. Voilà، كوكا et tout. Donc وهنا les fromages، cheddar، fromage rouge، mozzarella، fromage blanc، gouda، donc كامل كامل les fromages اللي ايماجينيهم عقلكم تلقاوهم لتما. وهنا كنا خرجنا، donc كان شوية البرد، عباكم بدا c'est bon برد الحال. Déjà شفتو في ال début تاع الفيديو كانت الشتا طيح، الله يبارك، الحمد لله يا ربي. C'est vrai que راهي retard شويه، mais الحمد لله يا ربي راهي طاحت. قلت لكم خرجنا direct، ديسيدينا باش نتعشاو. هنا كنت تشاهد البيتزا تاع ماك ميمو، اللي ما يعرفش ماك ميمو donc جاي في الحبطه تاع الليدو. Voilà، donc هاي ليك طريق تحبطوا حتى لتحت كامل، يعني الحبطه تاع الليدو راهي باينه، الدخلة تاع فوردلو من l'autre côté. Donc تحبطوا كامل، une fois تلحقوا لتحت كامل، ديباسيو l'institut، يجيكم هو sur la gauche كي تكونوا حاطين، و sur la droite كي تكونوا تبداوها من التحت. Donc voilà، اللي ما يعرفوش عنده واحد البيتزا يا البنات. انا صراحة يعني voilà، هاوليك المنيو تاعو، واش عنده واش ما عندوش. انا صراحة parmi les meilleures pizzas اللي كليتهم البيتزا تاع ماك ميمو. Voilà، تقدروا تقولوا ال meilleure pizza هذه هي، كرافت تعجبني. Donc انا chaque fois نحب ناكل بيتزا نروح ناكلها عنده. Les prix تاعو ملاح، endroit sympa، voilà، familial، sécurisé، وهذه هي. Donc بيتزا تاعو قلت لكم grave grave بنينه. انا هاد المرة كنت c'est juste حبيت نخرج، sinon قضيان كان عندي، يعني كانوا خاصيني عفايس خفاف برك، ماشي حاجه، باش نبدل شويه، قلت يلا نخرج. Sinon voilà، هاوليك المنيو، صورت لكم كلش كامل واش فيه ب les prix تاعو وكاع. ولا هنا كانت، voilà، donc هنا كانت لحقت la commande تاعنا. انا دومونديت بيتزا 4 fromages وال monsieur دوموندا بيتزا poulet champignons. بيتزا grave هايله، شوفوا tellement معمره، غرفتها تقطعت لي، la pâte تاعها خفيفة ويعمر لكم من الفوق ال fromage et tout. Voilà، la pâte grave خفيفة وبنينه، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. ودوكا لحق الوقت اللي نبارطاجي معكم وشريت كيما قلت لكم عفايس خفاف، c'est juste واش كان خاصني، sinon الحمد لله كنت قاضيه قضياني الشهري. Donc كنت شريت papier essuie-tout، papier hygiénique، شريت هذاك le frottoir الصغير هذاك نسحقو على جال la cabine de douche باش نمسح الزجاج et tout. Voilà، donc هاوليك ticket caisse كيما قلت لكم. Voilà، papier hygiénique، frottoir هذاك تاع la cabine de douche، بزاف pratique وبزاف يعاون. Donc شريت واحد، شريت تاني طعام، شريت 2 كيلو طعام. ما ناكلوش بزاف صح، ما فهمتش علاش شريت 2 كيلو طعام، خفت on sait jamais هكاك واحد يجيني ولا. شريت سكر، شريت قلت لكم هذاك anticalcaire تاع بريلاكس، شريت سانيبون امير، شريت ال vinaigre blanc، شريت هذاك l'adoucissant تاع اودوريس، شريت produit تاع la poussière و dégraissant بينغو تاني. La javel انا toujours نوتيليزي، bref ما قدرتش نبدلها، ما على باليش علاه تعجبني. وشريت هذاك ال gâteau ريغالو، شوية les épices و les fromages. Donc هذه هي، نكونوا هنا لحقنا la fin تاع la vidéo. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنساوش تابونيو، تفعلوا زر الجرس باش يلحقكم كلش، ديروا les j'aime، تخلوا les commentaires شباب كيما نتوما، وتروحوا تابونيوني وتبعوني sur انستغرام، راني active تما وراني بارطاجي معكم كلش. Donc منا الفيديو الجاي نقول لكم تهلاو في روحتكم، نحبكم بزاف بزاف، سلام.